السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناه شهوات ويوميات كاتي. حبيت اليوم نقدم لكم لي طاغط بالشوكولات كيجيو جد رائعين بمكونات جد بسيطه. زين زين بابا مام زين مام. نبدا بالمقادير. المقادير غيخصنا 250 غرام ديال الزبده، 6 المعالق ديال السنيده، نصف ملعقه ديال الخميره، ملعقه ديال الفاني، جوج صفار البيض وشويه الماء. كنبدا بسم الله على بركه الله. كندير الزبده السنيده ناخذ الخميره غير شويه الخميره ماشي بزاف، كنضيفو المعلقه ديال الفاني. كنخدمو الزبده مع الدقيق مزيان حتى كيتحربلو. ملي خلطنا الزبده والسنيده وفاني والخميره بحال هكا كيولي لنا هكا العجين. كنضيفو ليه صفار ديال البيض نخلطوه حتى هو معاهم. كنضيف قريصه ديال الملح ماشي بزاف، كندير شويه ديال الماء على هذا القياس هكا، ما نكثرش غير شويه، وتنجمع العجين منين نجمعها ما ندلكهاش، ما نحاولش ندلكها ولا نخدمها بحال الدليك، غير هكا نجمعها غير بطرف صباعي هكا تندمج. خاصها تبقى خفيفه، واخا ملي كتبغي تطلقها كتجيك شويه صايبه، وين هي كتبغي تبقى هكا خفيفه بحال هاد الطريقه هكا. تجمعات ها هي، ما احتاجيناش بزاف تاع الماء هكا. كنديرو لها هكا بصبيعاتنا، ما كندلكوش، غير هكا، غير بهاد الطريقه هادي هكا، ماشي الدليك. نفضل الدليك، لا الدليك كيخليها تنفخ وتجي بحال بحال العجينه ديال الصابلي، بحال هكا ملي تدلكيها وتجي تصايبها كيجيك هذاك الصابلي شويه ناقص هكا، بلا دليك بلا والو. صافي كنحطها على جنب ترتاح، ماشي بزاف، غير شويه تجمع شويه في الثلاجه، نخليها شي 2 دقائق هكا ونخدموه. بعد ما ارتاحت لي العجينه خليتها ترتاح تشد فرانسا، حيت الزبده بحراره المطبخ والعجينه كتولي بحال هكا. ما كنكثرش الدقيق في الطليق، واخا غتجيكم شويه كتهرس في ملي كتطلقيها وكتبغي تهزها في الطاوه. الانسان يعطيها غير الخاطر شويه حيت كتجي لذيذه رائعه. اللي بغى يدير لي بات كحله شوكولا ينقص من الغرام ديال الدقيق ويزيدوا في كاكاو مر. دابا من طلقت بهذا القياس هذا غادي نرش على الدقيق من الفوق، نجيب العجين هكا بشويه على باش ما تهرس ليكمش بهذه الطريقه هذه. غادي نجيب هاد المولات هادو، انا عندي هاد الشكل دهنتو حيت هاد الشكل كنخاف يلصق ليا. كاين واحد الشكل ما كيلصقش زوين، واخا ما دهنوش راه ما تيلصقش. ندير ليه بحال هكا هكا، غندير وحده بحال هاد الطريقه ونخدم هكا. صافي ندوز مثلك هكا. بحال الطريقه هكا صافي، ونغطوها بصباعاتنا هاد الطريقه، ندخلوها مزيان تيترسمو هكا. صافي نبقاو على هاد الطريقه حتى نكملو كاع الطاوات الطرطات ديال لاطاغط اللي عندنا.
بعد ما كملت كاع الطاوات اللي عندي بهذه الطريقه كندخلهم للفران على درجه جد معتدله، ماشي بزاف، ما كيبغيوش بزاف ديال الحراره. انا كيف ما قلت لكم انا عندي فران عادي ما كنعبرش فيه الحراره، واني فران ما يكونش مجهد عليهم بزاف. ما طابوا لي طاغ ديالي خرجتهم من الفران خليتهم شويه يبردوا. كنحتاجوا للحشو 250 غرام ديال الشوكولاط كحل ذوبته في حمام مريم. كنحتاج كاس ديال الكريمه، نقدروا نبدلوه بالقشطه الطريه. والزبده خديت هنا حساب 2 معالق ديال الزبده. تناخذ الزبده كنديرها ندوبها مع الشوكولاط نحل سخون هكا. كنبدا نضيف ليه الكريمه بشويه بشويه. ناخذ هنا بانت ليا انا الشوكولاط خرج ليا داك لاصوص اللي بغيت انا غادي تجمع ليا. ما غاديش ندير كاس كامل حيت الشوكولاط فيه انواع. انا هذا ما خديتش الشوكولاط اللي كناخذ، ما لقيتوش عند من الحانوت هكا صافي. كنبقى بالتحراك. بعد ما ضفت الكريمه ديالي ها هو كتحصلوا على هذا بحال هاد الطريقه هكا صافي. وكنبدا نعمر في لي طاس ديالي بسم الله. هاد لي طاغ ساهلين جدا في متناول الجميع، يعني ماشي صعاب بزاف وغيعجبوا الوليدات بزاف بزاف. نبقاو بهذه الطريقه حتى نوريكم الطريقه ديال التزيين. خليتهم شويه يبردوا، واخا انا الشوكولاط اللي خديت ما صدقش ليا، ما خرجش ليا الكريمه كيف ما بغيت، ما لقيتش الشوكولاط اللي كناخذ. معليش المهم نتوما خذوا احسن الشوكولاط يكون زوين لا تخلط مع الكريمه ولا مع الزبده باش ما يعطيكمش واحد الحبيبات رقاق وما كيجيش بغيو بزاف. غندوزو دابا لطريقه التزيين. طريقه التزيين كتبقى على حساب كل واحد وكيفاش كيبغي. هنا انا عندي السكر كلاصي وحب البلوك. ناخذ رشات خفاف. هاد لاطاغ جدا جدا خفاف وساهلين، يعني العجينه ديالهم سهله جدا و يعني ما كياخذوش بزاف ديال الوقت صافي. ناخذ بحال الطريقه، ديروا وحده ولا جوج ولا اللي بغيتو. التزيين كيبقى داكشي انسان اللي في يعني ديري اللي بغيتي، يعني اللي كاين في الدار تقدري تزيني، تقدري تقدميها غير هكاك زينه بالشوكولاته فيرميسيل، يعني كيبقى داك اختياري ديالكم. انتهينا دابا. هذا هو لي طاغ ديالي الشكل ديالو النهائي. كنتمنى انهم ينولوا اعجابكم وارضائكم، ونتمنى انكم تجربوهم، وخاصه لي بات كتجي رائعه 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 جدا. ما غاديش تشبعوا منها وما كتقصح ما والو. قد ما بقات تقدروا تخليهم متخاوين وقت ما بغيتوا تعمروهم. وكنتمنى انهم يعجبوكم، وضغطوا على زر الاشتراك وما تبخلوش عليا بالضغط على الجرس وزر الاشتراك. وشكرا.